لو سألتك ايه اكتر حاجة ممكن تعمل مفعول سريع وقصير في البشرة اكيد هتقول السيرم. لكن اي سيرم فيهم بقى؟ هو ده موضوع الفيديو النهاردة. خلينا نتكلم عن اتنين من اشهر السيرامات اللي موجودة في لاروش بوزي، واللي عاملين ضجة كبيرة جدا في عالم العناية بالبشرة، وهما الفيتامين سي والهيالورونيك اسيد. ايه بقى السر بتاعهم وسر الميكس بينهم ده؟ خلينا نعرف. بداية، خلينا نتكلم عن مكونات كل واحد فيهم واحدة واحدة. الفيتامين سي من اسمه سي 10، وهو متكون من 10% إلا أسكوربيك أسيد، اللي هو الصورة النقية من فيتامين سي. بالإضافة كمان إن معاه فيتامين إي عشان يعمل ترطيب في البشرة، والسالسيليك أسيد اللي عارفينه إن هو بينقي المسامات، فبيسهل من عملية امتصاص السيرم. ده بالنسبة للفيتامين سي. أما بالنسبة للهيالورونيك أسيد الهيالو بي 5، فبرضه من اسمه هو مركز بالهيالورونيك أسيد اللي بيعمل ترطيب وامتلاء في البشرة، والبي 5 اللي هو البانثينول اللي بيعمل ترميم وبرضه له دور في ترطيب البشرة. طب ايه بقى سر الخلطة ده؟ يعني ليه الناس بتحب تستعملهم مع بعض؟ خلينا نشوف. لما يكون في فيتامين سي معانا اللي هو مضاد أكسدة قوي جدا، فيحمي البشرة من الاسترس اللي بيحصل على مدار اليوم أو الأضرار البيئية زي الشمس أو الملوثات اللي موجودة في الجو. وكمان يكون بيحفز الكولاجين فيدي كده زي نضارة في البشرة ولمعة في البشرة كويسة. في نفس الوقت معانا برضو الهيالورونيك أسيد اللي بيخترق البشرة ويعمل امتلاء ويملى الخطوط الرفيعة ويخلي البشرة مترطبة وفيها مرونة، فبالتالي هيطلع لنا في الآخر شكل حلو في البشرة. طيب جميل جدا، مين بقى اللي ينفع يستعمل ومين اللي ما ينفعش؟ خلينا نقول إن فيتامين سي تمام معانا في البشرة العادية أو البشرة المختلطة أو كمان الدهنية، بس بلاش في البشرة الحساسة. أما الهيالورونيك أسيد والبي 5 فهو تمام معانا في جميع أنواع البشرة. طيب في سؤال بقى أنا نفسي بتسأله دايما، وهو مين يتحط قبل مين؟ خمنوا انتوا معايا، الهيالورونيك أسيد يتحط الأول ولا الفيتامين سي؟ لا، اللي قال هيالورونيك أسيد غلط. احنا دايما في البشرة بنبدأ بالحاجة الأخف واللي بنكون محتاجين إنها تمتص أكتر، لأنها هتدي فايدة أكتر للبشرة. وفي الحالة دي هيكون هو فيتامين سي اللي هيتحط الأول، لأن قوامه أخف. ثانيا احنا محتاجينه يمتص عشان يحفز الكولاجين ويدي نضارة للبشرة، وهو اللي هيدي التأثير الأقوى. أما في الخطوة التانية هنحط الهيالورونيك أسيد لأن سمكه بيكون أقوى. طيب جميل جدا، يتحط بقى في الصبح ولا في الليل؟ اهو ده السؤال المهم، واللي ناس كتير عندها اعتقاد ان فيتامين سي في المساء فقط، لانه هيتأكسد الصبح وبشرتها هتتدمر وهيحصل لها تصبغات وغيره وغيره. فعايز اقول ان اللي ما بيحطش فيتامين سي الصبح فايته كتير جدا جدا جدا. اولا هو مضاد اكسده، زي ما قلنا قبل كده، طول النهار بنتعرض لاجهاد نفسي من توتر، من ضغوطات، شمس، من ملوثات في الجو. فانا عايز احمي بقى، هو مضاد اكسده. ليه استنى البشره تتاكسد وتتبهدل واروح احطه بالليل؟ ايه الفايده؟ لكن في النهار هيدي فايده اعلى. مع وجود واقي الشمس مفيش خوف بقى من اي حاجه، ولا اكسده ولا تصبغات هتحصل ولا الكلام ده كله. فعادي جدا خالص نبدا روتيني اليومي في النهار بفيتامين سي، بعدين الهيالورونيك اسيد، بعدين نحط الكريم المرطب وواقي الشمس، واحلى خلطه. بس في تنبيه كده صغير حابب اقوله، ان ما ينفعش وانا بستعمل فيتامين سي اخلط بقى معاه ريتينول، اخلط بقى معاه جلايكوليك اسيد، واعمل ميكس تقشير كده يبهدل لي البشره ويعمل تحسس. لا، خلي كل حاجه لوحدها. فيتامين سي مثلا اتحط الصبح مع الهيالورونيك اسيد، ومعايا في البيت ريتينول عايز استعمله، يبقى هستعمل الريتينول بالليل لوحده، لكن الاتنين مش مع بعض. اظن كده عرفنا ليه هم ميكس مشهور جدا والناس بتحبهم وتستعملهم سوا، عشان يلموا كل حاجة تخص البشرة، من نضارة، من ترطيب، من امتلاء للخطوط الرفيعة والتجاعيد. اتمنى تسيبولي تجربتكم في الكومنتات، واشوفكم في فيديو جديد من تكملة سلسلة شرح منتجات لاروش بوزي. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، وكمان تشتركوا في القناة عشان يوصل لكم كل جديد. مع السلامة.